السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب 36 الجزء الثاني. لا رفعت راسي شفته نفس الشاب الضرب رجلي برجله. ما اهتميت. كملت لميت كتبي وقمت ووقفت أباولة أتخصر. رفع حاجبه قال: همام منو هذا الأعمى؟ لا ممكن تبعد عن طريقي. همام مو قبل ما أعرف منو الأعمى. لا روحي طافرة وهو متخوصر. قلت له: منو صدمني؟ همام أنا. لا معناها أنت الأعمى. بدت أعبر جابني من إيدي. انضربت بالحائط. دنق المستواي. صك على أسنونه وحكى بنبرة خلتني أعيد حساباتي على هاي الكلمة. همام تجاوزتي مرة ثانية وشوفي شلون أسحلك بالجامعة ذهابا وإيابا على هذا لسانك المتبري منك. لا ردت أحكي. نتر إيدي ومشي أكذب إذا أقول أن ما خفت. بالعكس أول مرة شخص غريب يحكي وياي بهالأسلوب. مرت الأيام وراهب بعيد عني. يمكن اقتنع أنا وياه انتهينا. لذلك سحب نفسه. راهب ما نسيته ولا لحظة. عايشة وياي. وين ما أروح هي قبالي. أنام أقعد آكل. ما تفارق بالي أبد. كل يوم يمر ينسى. بس بسنة بس بفراقها. ما كنت أظن راح أحبها هالقد. كأن الله سبحانه وتعالى عاقبني بحبها لأن عذبته. طول هاي الفترة مصبر روحي مني ثوبها بحضني. صعبة حيل صعبة. كانت قبال عيني أحبها وأتفنن بأذيتها. هسه هي بعيدة عني وما شايف طعم الراحة بدونها. يجي الليل يا ليل الوحشة بدونها ما يخلص. لما تخلص روحي يصير طول هيج طويل هيج روحي مواسم شوق. انفتح الباب. دخلت أمي هي الشاهدة على عذابي ولعات قلبي. قعدت يمي. اتدنيت دنيتها. ما خليت راسي بحضنها. خلت ايدها بشعري. غمضت. الحجية كافي يمه. والله روحي انت مريد من اشوفك هيك. راهب جبيت حسرة احسها. شقت شقت قلبي وطلعت. قلت لها: يمه ما جاي تحن وتسامح. دهنتني خلتني ما اندل راسي من رجلي. اسبوع بالدوام ما مفتهم شي ببالي يمها. حجي اقول يا الله وليدي انطيها مجال تلملم جروحها وتداويهم. ترى صار مو سهل. انا وياها على الحق على الحق مو وياك. لان البداية كنت باطل وياها. وهل ربك جازاك بفراقها. راهب شلت حالي. يوم ما شلتني الدرجة أحس روحي متشتف. ما جاي أقدر أسوي شي. الحج يا وليدي أدري إذا رحت إلها وترجيتها راح ترجع وياي. أخذني إلها. راهب رفعت راسي. قلت لها: لا مستحيل أخليك تذلين روحك السعاد لو على قصر رقبتي. هواي أمي رادت تقنعني. حاولت وياي بس أنا رفضت. لو أعرف الهوى لا يشتمه بيد. لا هم ما أخلي أمي أطخ راسها وتروح تتوسل. طلعت أمي جريت موبايل أتصفح بالفيس. شفت واحد ناشر مقطع شعر رائد أبو فتيان. نزلت لها المقطع. بلكت تحن على مقدورها. لا قاعد أقرأ من موبايلي شفت داز مقطع. تركت الكتاب. جريت الهيدفون. ش... شقت ويا كل كلمة تنبه تنقبض روحي أبلع عبراتي. اختنقت معاندة ويا دمعتي معاند. صرت أضحك على روحي مانع عيني من البكي. وروحي ناصبة مأتم تنوح على فراقه. بهاي الفترة راهب يا مقطع يسمع ويلامس روحه يدز إلي. كأنه يريدني أحس بعذابه بدوني. ختمتها وياه. نزلت له مقطع حسيته صدق يشبه حالتي. دزيت أغنية علي السالم بعد ماكو حكاية. دقائق ودز لي لايك. أدري ما يقدر يحكي شي. أيامي ماشية عادية مخلصتها بين البيت والجامعة. مرات من أضوج يجي رافد ياخذني ببيته أغير جو لليل وأرجع. سجا حلوة أسلوبها. ومن أروح نخلصها نسوي حلويات. الوحدة تحف للثانية. لو نلعب ويا أحمد تمنيت تكون عايشة ويانا. اقترحت على رافد يجي يعيش ويانا بدل ما يدفع أجار يكسر الظهر. هو عايش على وارد المحل يا دوب يكفيهم مصروف. رافد تدرين كل زين من اجيت ايش صار. لا أكيد القلوب تغيرت لأن هسه ماما ما بابا مات وأمي وضعها اتغير. فأكيد راح تقبلكم وهذا بيتك حالك حالنا. سجى فدوى. راهب وافق. فدوى رافد وافق. والله أروج وحدي وأنت تطلع من الصبح ما ترجع غير بالليل. عاد هناك عمتي ولا راح يسدون الوحش. لا ظلينا نقنع بيه
شبه اقتنع، بس قال خلوني أفكر وبعدين يصير خير. رافض طلع، بقينا أنا وياها. اتصلت بساندرا، ظلينا نحكي أنا وياها. فاجأتني بكلامها ساندرا: يا روحي، الشخص اللي حكيت لك عنه تقدم لي البارحة لارا. ويا عمري انتي الله يتمم على خير. والله فرحت لك. ساندرا: أضحك لك بابا واسماعيل بعدهم ما رجعوا لي خبر. لارا: ليش؟ ساندرا: إذا أحكي حتى انتي تضوجين فما راح احكي لك، وما اريد ازيد همك. لارا: حتى اموتك قتل اذا ما حكيتي لي. يلا بسرعة، كتي الاول والتاني. ساندرا: اضحك. اوكي. مازن من اجا خطبني حكى لأهلي عن وضعه. عنده أخو عايش. مازن من اجا خطبني وحكى لأهلي عن وضعه. عنده أخو عايش بألمانيا، فاتح مطعم يسترزق منه وحالته كلش زينة. فاقترح على مازن يسافر يمه، هم الوضع بالعراق تعبان، وهم يلزم المطعم مكان أخوه. لذلك قرر إذا خطبنا يسوي الزواج بتركيا يم أخته، ومن هناك نطلع تهريب قشر بالباخرة من تركيا على ألمانيا، نستقر هناك. لارا بلعت العبرة، ما تحملت كلامها. صح هي بابيل بعيدة عني، بس على الأقل وجودها بمحافظة من محافظات العراق أقدر أشتاق لها وأروح لها. بس إذا سافرت بعد، وين أقدر أشوفها مرة ثانية؟ قلت لها: يا روحي، سوي التحبيه دام أنتي تحبيه ومقتنعة بقراره، وتقدرين تخطين هيج خطوة تبتعدين بها عن أهلك. عادي، توكلي على الله، واللي بيه خير يقدمه ربك. ساندرا: لا، أحب مازن إنسان أكثر من رائع. صح ما صار غير كم شهر من عرفته، بس قدرت أتعرف عليه وأدرس شخصيته. إنسان طيب، اللي بقلبه على لسانه حنون وحباب، ما أريد أخسره. وثاني شي، أختي الكبيرة سوزان متزوجة وعايشة بفرنسا صار سنين، بس بابا لأن يشوف نفسه محروم من شوفتها، وأطفالها متردد يقول: أنتي آخر العنقود وشلون نتحمل أفراقك. لا، والله حتى أنا ما أقدر. بس إذا قسمتك مسجلة لهذا الشهر، صدقيني أبوك راح يقتنع من وحدة بزواجكم، وإذا مو قسمتك راح تصير بسالفتكم ألف اعتراض. ساندرا: هم صح. أي أنتي شلون وضعك؟ راهب تشوفي لو لا. لا، من ينجاب طاري راهب لا إراديا أختنق، بس ما أنطي مجال دموعي يهزمني. ساندرا: سكتي. ساندرا: وليش تحجيها بحزن؟ لا يتهيأ لك. ساندرا: لا، ترى أنا ساندرا حافظتك أكثر من روحك. أعرف مشاعرك متناقضة منتبهة لوضعك. مرة تقولين أكرهها، ومرة تقولين سوالفه ومعاملته وحبه. أدري بعدك تحبيه، بس مجروحة منه. لا، بلعت القصة. قلت لها: مو بس مجروحة، راهب ذبحني. سارة: اثنينكم تحبون بعض، ليش تخلصون عمركم بالعناد؟ إذا تحبين انطيه فرصة، خليه يفكر بها عن أخطائه، بلكت يقدر يكسب ثقتك مرة ثانية. لا، مو بيدي ساندرا جرح ولا جرحين. راهب تبسني طعنات استنفذت كل طاقتي وياه. ما عدت أقدر أرجع وأكمل كأنه ما صار شي. ساندرا: صدقيني مقهورة عليك، أتمنى الله يهديكم على بعض. لا، كملت اتصالي ويا ساندرا. انتبهت لي سجا، شافتني ضجت، جابتني من ايدي. سجا: قومي عيني. عمي أحمد المن محسوبة. عمي جاية بس تصفنين. لا، ابتسمت لعت سردين. سجا: قومي، مشتهية كيكة ما أعرف أسويها. رافد يقول: لا، تسوي كيك نشبع منه. قومي علميني. لا، قمت وياها. تعرف وضعي ويا راهب، بس أبد ما دخلت بي، بالعكس تحاول تطلعني من حزني من تشوفني ضايجة. قمنا أنا وياها سوينا الكيك، وهي تكتب المقادير بالورقة. كملت تشويها وانتظرتها تبرد. قلت لها: سوي الكريم شوية، وجابته وصايع مرقة متخثرة ماي أخذته منها، ضفت لها حليب مجفف وبديت أخفق شوية. أتعدل وضعه، خليته بالثلاجة. قلت لها: من تبغى مغطية ملغطي خلقتها. خربت ضحك. بعدها رجعني رافد للبيت يومين، واتصل بيا قال: خلص راح أجيب سجا وأجي الظهر، هاي آخر مرة. أنا إذا انطردت بعد تحلم أفوت بيتها مرة ثانية. وفعلا ما حكيت لأمي عن جية رافد. صرت النهار كله أحمد بسجا وأمدح بيها قدام أمي. بكيت قلبها يحن وتخلي يرجع يعيش ويانا، بدل ما عايش بعيد عن بيت أبوه. ثاني يوم مرة الغدا الظهر،
اندق الباب، فتح له محمد. دخل رافد وراه هو ومرته، بيدها جنطة كبيرة تسحل بيها. شافتهم أمي، فتحت عيونها، وقفت على حيلها، تقربت منهم. سعاد خير شكو جايبها وجاي. لا رافد باوع وغمض أبقها. التفت لأمي. رافد كافي يمه، المفروض تفرحين رجعت للبيت بعد ما طردتيني ذيك المرة. سعاد وأطردك مرة واثنين وعشرة. إذا جبت لي هاي وياك، طلقها وتعال عيش ببيت أبوك وتزوجك. أغاته رافد. وين لقيتي هاي السالفة يمه؟ أخذتها بدون رضاكم لين أحبها وتالي أطلقها وهي مالها سند غيري. سعاد مشكلتك هاي. ما أريدها بعد، يعني ما أريدها. ما كافي أبوك مات ما راضي عنك وزعلان النوب وتريد تموتني. أخذها وانقلع منه. لا رحت لها وقفت قدامها أعصابي تفور، ما أعرف شنو من قلب شايله. قلت لها كافي ما تعبتي عبان موتة أبوي كسرتك وراح تستقبلين رافد هو وزوجته وابنه، وتالي بعدش نفس وضعك ما تغيرتي. سعاد السكتين لا أهينك انتي الثانية وخير من وجهي يلا. وانت أخذها ولي منا ما أريدها، حتى انت ما أريدك ولا ابني ولا أعرفك. ضربوا على سجل تمسح بعيونها لازم ابنها حاضنته على صدرها كأنه تحتمي بي من كلام أمي. رافد حط ايده على متن سجة قالها رافد هاي آخر مرة أمشي ورا حكايتك وتجيبيني لهنا ألف مرة قلتلك ما عندي أم مثل الأمهات. قلبها يحن على بزرها، بس انتي لحيتي. لا أخذهم وطلع محمد ما حكى ولا حرف، بس مكور ايده نهض من مكانه عبالك يريد ينفجر عليها. محمد راح مع الوالدينك، راح بين والديش. هم محسوبة عن الأمهات انتي؟ معقولة الجنة تحت أقدامج؟ مستحيل، لأن الجنة تحت أقدام الأم تتعب وهي أطفالها، مو الأم اللي ما عندها قلب مثلك. عبالك بس خسرتي مهند ورافد. لا ما اسمح، ما سمج الراحة، لأن من زمان كنت ناوي ألحق مهند، بس كنت متردد لأن ما أقدر أعوفك وحدك بعد ما مات أبوي. بس هسه اتخذت قرار من الأسبوع اللي يجي أسافر وأخلص من هالعيشة الطايح حظها. لا أخذ سويجة وطلع. أمي مسيطرة على الكل من البداية. أكو راح يقولون بيت أبوه ما يقدر يرجع هو ومرته وابنه يعيش بدون ما ياخذ راحته. بس اخواني مستحيل يكسرون كلمة لأمي أبد. ردت أروح البيت رافد ما خلتني، وهي كل مرة بشلع القلب يلا تخليني من أجلها اختنق من البيت يلا تقبل. أخوتي اثنينهم طلعوا زعلانين من أمي. تعجبت على قساوة قلبها. المفروض من يموت الأب الأم تقود العائلة وتمنعها من التشتت، تصير هي تجمع أطفالها وتحاول تخليهم يعيشون تحت سقف واحد. بس أمي تصرفاتها بالعكس، تصرفاتها عمت على حتى على نفسيتي، وأنا قوة ما مصدقة شوية أتخطى مرحلة صعبة على الأقل تساندني. بس الجاي يصير يأزم نفسيتي أكثر. خلتني أناس ثانية عدائية وهجومية، ما أتحمل أقل كلمة انفجر. حتى لبسي وأسلوبي اتغيرن. قبل كنت ألبس ملابس نفات، من يوم طلاقي تهيت تيه الدرب وتيه طريقي. محتاج اللي ياخذ بيدي يدليني على الطريق الصحي. أحس تصرفاتي كلها غلط، محتاجة اللي ينصحني. اتمنيت عندي أم تاخذني بحضنها، تطبطب على متني، تقول لي اشكي لي همك وأنا أسمعك. صرت أحسن فاطمة على عمتي أمل الحجية. أحسد فاطمة على عمتي أمل الحجي. مشتاقة الأحيل شفت بيها الحنية الماشية عند أمي. صدفة عطلة الجمعة والسبت ماكو دوام، ارتاحيت لأن ماني نفس أداوم بعد الصلاة. الأحد رحت للدوام. ابتدى اليوم بين المحاضرات والنادي. كنت لابسة تنوير رصاصية شوية وقميص أبيض وسترة قصيرة رصاص، ورتبت مكياج خفيف. رحت للنادي حتى أتريق. اجت بسمة وعصام، قلت له ميت أجوع وأنتم كريم بالكرم معروف. عصام ظل صبري بس هو بوقت الأكل تمدحيني. لا ردي يلا على أساس ذابح لي بعير، هي لفة فلافل تنفخ المعدة. من أجل الدوام أنسى جو البيت والمشاكل، أبغى أضحك على تحشيش عصام صدق ينسيني الحزن. كنا نضحك جو شباب قعدوا على الميز قدامنا، من ضمنهم همام الغثيث باوع عليه ورفع حاجبه ما عاجبه. قعدت قلبت عيوني ودبت وجهي. اجا عصام جايب اللفات وبيبسي، قعدنا ناكل ونضحك على تحشيش عصام. انتبهت
زمني ما اهتميت، كملنا وقمنا. انطيت ظهري، بدأت أخذ الجنطة، أخذتها والتفتت أريد أعبر. صارت عيني بعين، مكور إيده، عض على شفته مثل اللي يتبعد، وعفته وطلعت. شالي يبي بنهاية الدوام أخذت كتبي وبدأت أطلع. صادفت هاي أنا آخر وحدة بالقاعة، بقيت أنقل المحاضرة، والمعروف عني بطيئة بالكتابة. وصلت للباب مدنقة، أحط الكتب بالجنطة وأنا أمشي. رفعت راسي، صدمت صار قدامي وجهه أحمر دم. تركته ورحت وبدأت أعبر. رجع وقف قبالي، رفع أصبعه، حط إيده على متني ودفعني الداخل القاعة.